عاش ومات بطل، وورث عن جده التضحية من أجل الوطن، واتعمل عنه كتاب وثائقي 2012 شامل عن كل أعماله. أمير الشهداء وقائد فرقة الأشباح والفرقة المعروفة بأداء العمليات الانتحارية، الأسطورة إبراهيم الرفاعي. اتولد في العباسية سنة 1931 ودخل الكلية الحربية وانضم لسلاح المشاة، وكان من ضمن أول فرقة صاعقة مصرية في منطقة أبو عبيدة. وبسبب تميزه اتعين بعدها كمدرس في مدرسة الصاعقة المصرية، وشارك في بناء أول قوة للصاعقة المصرية. حياته العملية مليانة إنجازات، لدرجة إنه شارك في الدفاع عن بورسعيد وقت العدوان الثلاثي، وقاد كتيبة الصاعقة في حرب اليمن. وبعد هزيمة 67 تم اختياره لقيادة مجموعة صغيرة من الفدائيين لتنفيذ عمليات خاصة في سيناء، ومن هنا اتأسست المجموعة 39 قتال، واللي نفذت 72 عملية انتحارية خلف خطوط العدو من 1967 ل 1973، ودمرت معبر الجيش الإسرائيلي على القناة، وكانت أول من رفع علم مصر في سيناء بعد النكسة. أثرت أول أسير إسرائيلي. وفي يوم 19 أكتوبر وتحديدا في منطقة فايد كان الرفاعي ومعاه 3 ضباط فوق قواعد الصواريخ بيضربوا دبابات العدو لحد ما أصيب بشظية بعد ما رفض يسيب مكانه، واستشهد بعد 13 يوم من بداية الحرب. ومصر فقدت واحد من أهم رجالها، واللي حصل على أوسمة وتكريمات من بداية حياته وما انتهتش كمان بعد وفاته.